السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بتلاميذة أولى بكالوريا علوم تجريبية في قناة باك بريبا مع الأستاذ حضروج أسامة. إذا إن شاء الله الدرس الأول في مقرر الفيزياء اللي هو حركة دوران جسم صلب حول محور ثابت. إذا إن شاء الله في هذا الدرس هذا غادي نقسموه جوج ديال الفيديوهات. الفيديو رقم 1 غادي نشوفوا فيه الأفصول الزاوي والأفصول المنحني والسرعة الزاوية، وفي الأخير إن شاء الله تطبيق. والفيديو الثاني غادي نشوفوا فيه حركة الدوران المنتظم وخاصياتها والمعادلة الزمنية. إذا نبداو على بركة الله. أول حاجة غادي نعرفوا بعدا شنو هي حركة الدوران حول محور ثابت. إذا كما كتشوفوا معايا في هذه الصورة عندي المحور الدوران دلتا هو هذا هو اللي تيكون الوسط، عندي منحى الدوران في هذا الاتجاه، وعندي هذه الأسطوانة تدير حركة الدوران حول محور ثابت. إذا باش نقدروا نقولوا هذا الجسم كيدير حركة الدوران خاص يكونوا جميع النقاط اللي كينشاميو ليه، مثلا هنا نقطة أ هنا نقطة بي، هاد النقاط هادو حتى هما كيديروا حركة دوران ممركزة حول محور الدوران. يعني هاد النقطة كدير واحد حركة دوران بحال هكا، وهاد النقطة بي كدير واحد حركة دوران بحال هكا. واضح؟ ما عدا النقاط اللي كتنتمي لمحور الدوران، اللي خدينا مثلا واحد النقطة كتنتمي لمحور الدوران هنا سميناها سي، هادي راه ما كديرش حركة دوران. لماذا؟ لأنها تنتمي إلى محور الدوران. جميع النقاط اللي خارجة على محور الدوران كدير حركة دوران حول محور ثابت. إذا ندوزو الفقرة الموالية باش نعرفو شي مفاهيم اللي غتكون جديدة علينا، بحال الأفصول الزاوي. الأفصول الزاوي ما عمرنا ما قريناه سواء في دعم مشترك علمي ولا شي سنة قبل. إذا شنو هو هاد الأفصول الزاوي؟ إلا كان كما كتشوفوا معايا في الشكل عندي هنا أو يعني محور دلتا، عندي واحد النقطة ام وعندي هنا ام زيرو مثلا، وعندي هنا ام. إذا هاد النقطة هادي اش كدير؟ كدير حركة دوران حول محور ثابت. إذا هاد النقطة من ام زيرو لام يعني راه دارت ليا واحد الزاوية سميتها تيتا. إذا الأفصول الزاوي سميتو تيتا. كيفاش كنعبرو عليه؟ تيتا كيساوي ليا هو او ام زيرو او ام، وكتكون الوحدة ديال تيتا بالراديان. علاش بالراديان؟ لأنها زاوية. دونك تيتا شناهي؟ هي الزاوية اللي كاينة ما بين او ام زيرو و او ام. إذا حنا عارفين الزاوية في الرياضيات ملي كنقيسوها كنلقاوها بالدرجة، كنلقاوها بالدوغري. كيفاش خاصنا نحولوها للراديان؟ دونك إلا كانت عندي واحد الزاوية بالراديان أو كانت عندي واحد الزاوية بالدرجة وبغيت نحولها للراديان، دونك غندير تيتا بالدرجة وغادي نضربها في بي وغنقسمها على 180. دونك بالتالي غادي نحصل على زاوية بالراديان. واضح؟ إذا شنو هو الأفصول الزاوي؟ هو عبارة عن زاوية. نشوفوا المفهوم الثاني اللي هو الأفصول المنحني. دونك الأفصول المنحني بنفس الشكل اللي رسمنا دابا، عندي هنا محور دلتا، عندي هنا ام، عندي هنا ام زيرو. كتلاحظوا بأن هاد النقطة ام من ام حتى لام زيرو دارت واحد القوس واللي هنايا باللون الأحمر. واضح؟ إذا هذاك القوس عبارة عن أفصول منحني. دونك الأفصول المنحني كنرمز ليه بأس. دونك شنو هي الأفصول المنحني؟ أس هو ام زيرو ام، أو هو القوس ام زيرو ام. الوحدة ديال أس كتكون عندي بالمتر. مزيان. دابا غنشوفوا العلاقة اللي كتجمع بين الأفصول المنحني أس والأفصول الزاوي. إذا هناك علاقة بين الأفصول المنحني والأفصول الزاوي كنعبروا عليها بأس كتساوي ار فوا تيتا. الوحدة ديال أس باش بالمتر، الوحدة ديال ار بالمتر، الوحدة ديال تيتا بالراديان. كاين بعض التلاميذ غيقول لي المتر في الراديان، دونك هذيك غير زاوية بحال ماشي ما غنحسبوهاش، وإنما بحال مهمله قدام المتر. دونك غنقولوا المتر في الراديان كتعطيني المتر. دونك هذه هي العلاقه اللي كتجمع ليا ما بين الافصول الزاوي والافصول المنحني. و ار راه هو الشعاع، الوحده ديالو كتكون بالمتر. مزيان. دابا غندوزو السرعه الزاويه. حنا عارفين في الفيزياء اي جسم يتحرك عنده سرعه، والسرعه اللي كنا قرينا في السينكيام كانوا كيقولوا لي غير السرعه فقط. اما الان تبدلات لها السميه ولا سميتها سرعه زاويه. يعني اي جسم في حركه دوران كنبغيو نحسبوا ليه السرعه ديالو كتسمى السرعه الزاويه. السرعه الزاويه كنرمزوا ليها بحرف اوميغا. ولكن بالنسبه للسرعه هنا كتنقسم لجوج، كاينه السرعه الزاويه المتوسطه
اللي كنرمز ليها أوميغا موين. مزيان. دابا كما كتشوفوا معايا في الشكل عندي دلتا، عندي او، عندي هنا واحد الجسم متحرك ام 0 ام 1 ام 2 ام 3 ام 4 كتبقاو غاديين ام 5 ام 6. اذا كل ام 0 مثلا الزاويه 0، ام 1 عندي واحد الزاويه مثلا 20، ام 2 عندي مثلا 30 ولا 50 ولا 40، ام 3. دونك بما الجسم كيتزاد قلنا الافصول الزاوي اللي هو الزاويه حتى هي كتزاد. مزيان. دابا كيفاش غنعبروا على العلاقه ديال السرعه الزاويه؟ دونك السرعه الزاويه المتوسطه اوميغا موين كتساوي ليا دلتا تيتا على دلتا تي. شنو هي دلتا؟ دلتا هو التغير، دونك تغير سواء في الفصول الزاوي او دلتا تي هو تغير في الزمن. دائما دلتا مثلا دلتا تي هي تي فينال ناقص تي انيسيال، يعني الوقت النهائي ناقص الوقت البدئي. اذا هنا غندير تيتا جوج ناقص تيتا واحد على تي جوج ناقص تي واحد. بطبيعة الحال عندي الزاوية بالراديان وعندي الوقت بالسكوند. دونك كتولي الوحدة ديال السرعة الزاوية المتوسطة، الوحدة ديالها هي الراديان بار سكوند. واضح. دابا غادي نشوفو السرعة الزاوية اللحظية. دونك السرعة الزاوية اللحظية تكون في لحظة معينة كنرمزو لها بأوميغا إي، يعني أوميغا انستونطاني يعني لحظية في واحد اللحظة معينة. يعني تقدر يقول لي احسب السرعة الزاوية في اللحظة جوج، في اللحظة ربعة، في اللحظة خمسة، أو يقول لي احسب ام جوج ام ربعة ام ستة ام خمسة ام ثلاثة. دوك هنا كيقصد لي بها السرعة الزاوية عند اللحظة معينة. إذا كيفاش كنعبرو على العلاقة ديالها؟ أوميغا إي كتساوي دلتا تيتا على دلتا تي. دونك هنا الدلتا كتكون صغيرة بزاف، يعني كتكون بين لحظتين. دلتا إي بلس أن موان دلتا إي موان زان على تي إي بلس أن موان تي إي موان زان. بطبيعة الحال حتى هي كتكون الوحدة ديالها بالراديان بار سكوند. تيتا كتكون بالراديان، الوقت كيكون بالسكوند. هاد تي إي مو بلس أن موان تي إي موان زان نقدرو نعوضوها بجوج طو لأنها كتكون دائما بين لحظتين. دونك هاد السرعة الزاوية والسرعة المتوسطة، السرعة الزاوية المتوسطة والسرعة الزاوية اللحظية غادي نشوفوها إن شاء الله بتطبيق باش نفهموها مزيان. إذا الآن غادي ندوز نشوف العلاقة بين السرعة الزاوية والسرعة الخطية. شنو هي هاد السرعة الخطية؟ السرعة الخطية هي في. في اللي كنا نقراو في السانكيام مابقاش سميتها في ولا سميتها السرعة الخطية. إذا دابا في السيزيام ولينا كنعرفو جوج أنواع ديال السرعة. السرعة الزاوية إلا كان جسم متحرك بحركة دوران، والسرعة الخطية هي اللي كنا قرينا ديجا في السانكيام اللي كانت الوحدة ديالها بالمتر بار سكوند. وإذا هنا كاينة واحد العلاقة كتجمع ليا ما بين السرعة الزاوية والسرعة الخطية اللي هي في كتساوي ار فوا أوميغا. في اللي هي الوحدة ديالها بالمتر بار سكوند، و ار اللي هي بالمتر، و أوميغا اللي هي بالراديان بار سكوند. شنو هي في اللي هي السرعة الخطية؟ ار هو الشعاع وأوميغا هي السرعة الزاوية. إذا الآن غادي نمروا لواحد التطبيق باش نفهموا مزيان. إذا عطاوني هنا واحد الشكل فيه واحد المتحرك أو واحد النقطة كتحرك كدير حركة دوران حول محور دلتا. عندي المواضع ام 0 ام 1 ام 2 ام 3 ام 4 ام 5، وكل نقطة حداها الزاوية ديالها. يعني ام 0 كاين الزاوية 0، ام 1 عندي الزاوية 20 درجة، ام 2 40 درجة، 60 درجة، 80 درجة. هنا خاصني واحد المعطى اللي هو طو كتساوي مثلا 40 ملي سكوند. شنو هي هاد الطو؟ هي المدة الزمنية الفاصلة بين نقطتين متتاليتين. يعني ما بين ام 0 و ام 1 عندي 40 ملي سكوند، ما بين ام 1 و ام 2 عندي 40 ملي سكوند، ما بين ام 0 و ام 2 يعني ما بين ام 0 حتى ام 2 عندي 80 ملي سكوند. مزيان. دابا طلب مني في هذا التمرين قال لي اوجد قيمة السرعة الزاوية المتوسطة للمتحرك ام. يعني شنو هو طلب مني؟ طلب مني السؤال الأول لقى أوميغا موين اللي هي دلتا تيتا على دلتا تي. هنا عندي الحق ناخد أي نقطة بغيت. قلنا حنا هي دلتا جوج ناقص دلتا واحد على تي جوج ناقص تي واحد. أنا مثلا بغيت ناخد تيتا ربعة
ناقص تيتا واحد على تي 4 ناقص تي واحد. وبالتالي تيتا 4 شحال كانت عندي، شحال عندي في الدرجة؟ الدرجة عندي 80 درجة، إذا غندير 80 درجة ناقص تيتا واحد اللي هي 20 درجة على تي 4. تي 4 شحال كانت؟ كانت 160 ميلي سكوند ناقص 40، هادشي كامل بالميلي سكوند. إذا هادي شحال غتساوي ليا؟ غتساوي ليا 60 درجة على 120. هاد 60 غنضربها في بي وغنقسم على 180. علاش؟ باش نحولها للراديان. و 120 ميلي سكوند غنضربها في 10 أس ناقص 3 باش نحولها للسكوند. وبالتالي غتبقى عندي أوميغا موين كتساوي 8.72 راديان بار سكوند. واضح؟ إذا هنا عرفنا الطريقة كيفاش غادي نحسبو السرعة الزاوية المتوسطة للمتحرك ام. نشوفوا السؤال الثاني، قال لي أوجد قيمة السرعة الزاوية للمتحرك ام في المواضع التالية ام جوج و ام 4. دونك هنا بغينا نحسبوا السرعة الزاوية ديال المتحرك في المواضع ام جوج و ام 4. إذا نحسبوا ديال ام جوج نديرو أوميغا جوج كتساوي، دونك أوميغا جوج كيفاش غادي نحسبها؟ غندير تيتا 3 ناقص تيتا واحد على جوج طو. إذا هنا بما كتسمى علاقة التأطير، دونك دائما كنقول لك مثلا حسب في 5 كدير 6 ناقص 4، كنقول لك حسب في 3 كدير 4 ناقص جوج، دائما على جوج طو. دونك تيتا 3 شحال كانت عندي في الزاوية؟ تيتا 3 عندي 60 درجة، و تيتا واحد عندي ناقص 20 درجة على جوج طو اللي هي جوج في 40. غنضرب هادشي يعني نحسبو بشوية، هنا 60 هي 40 درجة على 80 ميلي سكوند. دونك غنضرب هنا في 40 بي على 180 كلشي مقسوم على 80 في 10 أس ناقص 3، وبالتالي غادي تساوي ليا حتى هي غتساوي 8.72 راديان بار سكوند. واضح؟ بنفس الطريقة غادي حسبنا أوميغا جوج، دابا غنمشيو نحسبو أوميغا 4. إذا حساب أوميغا 4 بنفس الطريقة، يعني السرعة الزاوية في اللحظة أوميغا 4 هي غندير تيتا 5 ناقص تيتا 3 على جوج طو اللي هي أوميغا 5 شحال كتساوي؟ في تيتا 5 كتساوي 100 و 3 كتساوي 60. إذا غندير 100 ناقص 60 على جوج في 40. إذا غتساوي ليا 100 ناقص 60 اللي هي 40 درجة غنضربها في بي ونقسمها على 180. هنا عندي 80 في 10 أس ناقص 3، علاش كتحول لي السكوند وهادي الراديان. أوميغا 4 حتى هي غتساوي ليا 8.72 راديان بار سكوند. واضح؟ إذا هنا بهذه الطريقة باش كنحسبوا السرعة الزاوية اللحظية. إذا كنتمنى من الله أن هذا الفيديو الأول تكونوا استفدتوا. دونك ما تنساش تكمل الدرس معنا في الفيديو حركة دورانية منتظمة وتشوف المعادلة الزمنية. دونك ما تنساوش ديروا جيم وتبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء ديالكم، واللي ما فهمش شي حاجة خليه كومونتير والله يعاونكم.